تمكنوا من تسجيل هدف التعادل. لن تطيحوا بالاتليتيكو، لن يفرط الاتليتيكو الا اذا حدثت معجزه في هذه المباراه. لوكا مودريتش في تنفيذ الركنيه، معجزه، جول، معجزه حدثت. راموس يعدل النتيجه للريال في الوقت بدل الضيع من عمر المباراه. حدثت المعجزة للريال، الوقت الرسمي انتهى، الوقت بدل الضياع لم ينتهي، الاتليتيكو لم يفوز. الضغط العالي يا ناس، الضغط يا ناس. هذه كرة طويلة من مودريتش بالراس، جول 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 جول. راموس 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 راموس. ريال مدريد، الريال سلطان اللعبة الشعبية يسجل الآن التعادل في أوقات هستيرية، في أوقات دراماتيكية. جماهير الريال في حالة غليان. الريال يستعد زمن الأبطال. يا ريال يا كبير المواعيد، راموس يفرح جمهوره ويسجل حضوره. الملكي ملكي مهما صار كان، ريال مدريد سلطان وحاكم الزمان. الريال ما قبل الأخيرة ضاعت، ما قبل الأخيرة. شوف البنك البدلاء، أعصاب والكرة من مودريتش، آخر كرة تمشي بالراس، جول عطو الملكي. ريال مدريد الملكي يتعادل. قبل الأخيرة ضاعت والأخيرة دخلت. مش ممكن، بالقوة تدخل، بالبنية تدخل، بالساق تدخل، بالراس تدخل. راموس يدخلها الشباك. الله يا راموس، منقذهم ملهمهم، مدون الانفجار. زيزو يقول عدنا. الريال يريد التعادل. مودريتش عرضية خطيرة بالراس. قال أنهم فقدوا العاشرة ولديهم كل هذه الروح، كل هذه الإصرار، كل تلك الجماهير وهذا الرمز. من قال فقدوها